لك هلا ومية هلا ضلعي. اليوم عازمكم على صينية فواكه تلوق الهالوجوه. انتم محمد، بالله العظيم اذا ما اجيتوا انا راح اسأل عليكم. لا تقولون حيدر ما قال، فدوى اروح لك، لان انتم دائما تعزموني وانا ما يصير عندي فلوس، فقلت اليوم انا ارتب لكم صينية. يا تلويزات لا تخاف لا تخاف، دير بالك تتغدى. حضر نفسك ورتب امورك، ومن اتصل عليك تعال بالسيارة. يلا حياتي بالسلامة. هلا والله، هلا بالرحمة الراس، هلا بالعزام. خل اروح اجيب الصينية من اليرموك وارجع. يا اخي رسول، سمعت حيدر ايش قال له؟ بس اني شنو؟ اليوم حيدر عازم جماعته على صينية مال فواكه، ومنك امي مسويه غدا تمن وفاصوليا. وهسه المطلوب من عندنا شنو؟ المطلوب يشغل عقله، ايش بيك اليوم؟ والله شوية راسي دي يوجعني. ها راسك يوجعك، اقول لك احنا شنو شغلنا بالبيت؟ نخبث ونقفص، ما عندنا غيرها. ها. وهسه ايش راح نسوي؟ هسه يا حيدر يجيب صينية مال فواكه ويصير خير. اللهم صل على محمد وآل محمد. جبت العلوة كلها وجيت. شنو حيدر اليوم جايب لنا؟ هاي الوكيل؟ جيكم لك. دير بالكم القى واحد مقرب ايده على الصينية. شوفوا يا مود ورسول. ها. اليوم عازم اصدقائي، لان هم دائما يعزموني، يصير ما اعزمهم؟ لا ما يصير. اي عبالي. زين حيدر المطلوب من عندنا شنو؟ ديروا بالكم تلعبون لعبات الشيطان، مو يطلع لك خطه منا منا وتاكلهن انت ورسول. تدرون شو اسوي لكم اذا القى واحد ماكلني ولاعب بيني وهيك ياخذ عنبايه واحدة؟ تدرون شو اسوي لكم؟ شو تسوي لنا؟ اظافركم اشلحن ها بالبلايس واشفنهم بالشارع. الحمد لله انا ما عندي اظافر. وانا هم ما عندي اظافر. زين حيدر هن ذن هواية، معقولة جماعتك كلهم راح ياكلوهن؟ انا جبت زيادة منقص، لان جماعتي عيونهم تاكل مو باطنهم. مفهوم؟ مفهوم. قولوا حيدر ما قال. يلا انقلعوا. خل اشوف والله يفيد الحكي وياكم وما يفيد. ها مودي هسه ايش راح تسوي؟ الخطة مالتك وفشلت. لا وصفه الخطة مالتي تفشل، ليش انا بعدنا نبلش حتى الخطة تفشل، بس شوية راد لها تفكير، لان حيدر مشدد كلش على هاي العزيمة، مو نروح ويلزمنا. فكر فكر وياي. يلا ايدك فكر لنا. لك رسول رسول حيدر صعد فوق. لكن شو هاي فرصتنا؟ يلا يلا. يلا بس كلهن يشبع. زين اقول لك مودي حيدر شلون فكر وجابهن؟ معاذ انا شو مدريني لو عندي فلوس اجيب احسن من يمهن. ها رسول جاهز؟ جاهز. يمه ما شايف شي بحياتي. شوف رسول لازم نتقاسم على مود ما تصير مشاكل، متفقين؟ متفقين ابو المود. زين شلون راح نقاسم من هي واحدة اثنين ثلاثة؟ خوش حكي. شوف رسول هذا الحد الفاصل، منا والك ومنا والي، متفقين؟ متفقين حتى لو تاخذ اكثر من يمي. يلا مودي خلينا نبلش قبل لا يجي حيدر. يلا رسول بسم الله. سان شو اختار؟ اخذ التفاحة. اقول لك رسول شنو تمر؟ والله ما ادري يمكن برتقال صغار. ايه عشان هاي حامضه. والله خلينا ندور جوا شاكو ماكو. لك الله رسول هذا بمن يذكرك؟ بشنو يذكرني؟ يذكرني براسك. الله ابو حي اللالنجيه. والله انا هم يذكرني بشي بس حبيت اضحك عليه. هسه انا ضقت الاسود، خل اذوق الاحمر يمكن اكو طعم يختلف. طيب. لك هاي خوش فكرة مالك للعنب. خل اشوف حظ انا مغمض بلكي يطلع لي شيء يختلف على ذني اللي اكلتهن. يعني شلون؟ يا محمد موت حمزين جبته. الله. يا بيته والله شايل حظ، انا عبال ما جايب موز، عاد اخذ هاي الموزه الثانية. ها مش ها. ايه رحم الله والديك. لك رسول قل لي على حيدر اذا يضربينا يمكن راح ينجلط. يا معود دخلنا نملي بطننا وش يصير خلي يصير. شبيك ايش تاكل؟ بابا العنب هيك نوكله. كل عدل. انت شنو احسن من عندي قاعد تعيب عليه؟ ترى هسه راح اقول لحيدر. تمشي لك ابو راس تقول لحيدر واحنا اثنيناتنا مشتركين بالعملية. دكل اكل. اعاده يكذب علي، اقول له مود قاعد ياكل وانا ما قاعد اكل. لك انت صاير لوتي وكلاوتشي وقبل شوية تتوسل بيه على مود القى خطه وتاكل. غير كنت جوعان بس شبعت ولا تصيح علي. بقول لك ليش شمر؟ ترى انا بالخطة هسه صمتك بعرموطه افتح راسك فاتح، ماشي؟ دي يلا عيني عبال خطه ريال مدريد وبرشلونة. بقول لك لا تعلي صوتك ترى لعب ذاك على ذاك. عمي انا اسف واعتذر، خل اعبي بكلاوي قبل لا يجي حيدر حتى خاف اجوع بالليل اكلهن. لك رسول باع الوقت وين وصل بيك خلاك حتى الفواكه اضمها بكلاوه. رسول انا بطني قامت توجعني راح اروح للحمام، انت اكل اكل وانا اجيك. يلا ماشي على راحتك، دي روح بلا رده. والله يا حبيبي الاكل كله كامل، هسه تعال لما تجي امي راح تسخن الاكل. يلا يا عمري حبيبي انت هلا بيك. تعال تعال ولك تعال. وين كنت؟ كنت العب طاقة ويا جماعتي بالملعب. عبالي شوف جماعتي جو بالطريق. دير بالك تجي يمهم، ماشي؟ يلا خل ماما تسخن الاكل. يلا. ولك فاتح الفواكه ماكل يا رسول، هسه الخطة شو اوكلهم؟ اليوم ابو ابوك ابوسه تعال. والله العظيم مو انا، هذا مو قال لي. ولك هاي كلاواتك جاي تبيعين علي، انا شفتك بعيوني بعيوني. ولك هسه جماعتي ايش راح اوكلهم؟ قشور اوكلهم؟ احكي لي. كان انتظرت شوية من يرحون اكل كل مرة. تعال. لا الله عليك. اخ سي تعيتها بعد؟ ولك لك حتى بيجيبك ضم هنا؟ لك جو جو نفس زي ما شايفين ملططين.